Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم عندنا les activités orales. أنشطة شفهية. Tu connais ma ville? هل تعرف مدينتي؟ L'objectif ديال هاد les activités هو présenter sa région et son pays. تقدم المدينة ديالك ولا البلد ديالك. هنايا l'image الأولى. Mets-toi à la place de Moussa. Présente sa ville Marrakech. يعني غادي تحط راسك في المكان ديال موسى كيقدم المدينه ديالو مراكش. شنو يقدر يقول الا كنتي انت في بلاصتو؟ شنو تقدر تقول على مراكش؟ باغ اكزومبل يقدر يقول لنا ما فيل مراكش est une très belle ville touristique. يعني مدينتي مراكش هي واحد المدينه جميله سياحيه. située au sud du Maroc يعني تقع في جنوب المغرب. Elle est surnommée aussi la ville rouge يعني وتسمى أيضا المدينة الحمراء و la ville ocre. يعني la ville rouge نسبة لديك يعني قالك الأغلبية ديال المنازل ديالها و لي باتيمون كلهم مصبوغين بالأحمر. مراكش est célèbre par la place جامع الفنا. يعني كيقولنا بأن مراكش مشهورة بساحة جامع الفنا لي جاردان ماجوريل حدائق ماجوريل Jardin de la Ménara, حدائق منارة et par ses beaux monuments historiques وبمآثرها التاريخية الجميلة. هذا exemple. D'accord. نشوفوا دابا la deuxième image. هنايا mets-toi à la place de ليلى. غادي نديرو راسنا في البلاصة ديال ليلى. Présente sa ville Fès. تقدم مدينتها فاس. شنو تقدر تقولنا هي على لا فيل ديالها فاس؟ تقدر تقولنا moi j'habite à Fès. أنا أسكن في فاس. l'une des villes impériales du Maroc. يعني واحدة من بين المدن الإمبراطورية ديال المغرب. Elle est considérée comme la capitale spirituelle et culturelle du Maroc. يعني وتعد يعني العاصمة الروحية والثقافية للمغرب. العاصمة العلمية. Fès est connue par la mosquée القرويين. يعني قد فاس معروفة بمسجد القرويين et sa ancienne مدينته القديمة qui est un espace dynamique. يعني اللي هو المدينة راه واحد المكان ولا واحد الفضاء حيوي يعني كتكون فيه الحركة دائمة. réservé au bazar et aux touristes. يعني المدينة القديمة كتكون مخصصة لي بازار هما ديك لي بوتيك اللي كيكونوا كيبيعوا فيهم ديك لي زوبجي دارتيزانا كل ما يتعلق بالصناعة التقليدية. اي او توريست يعني كتلقى فيها عدد كبير ديال السياح تما كيدوروا في المدينة القديمة. داكوغ. شوفوا لا troisième image. mets-toi à la place d'Ibrahim. دابا نديرو بلاصة إبراهيم اللي كيسكن في الرباط. présente sa ville رباط وكيقدم لنا المدينة ديالو اللي هي مدينة الرباط كما كنعرفوها المشهورة بلا طوغ حسان. شنو نقدروا نقولوا شنو يقدر قلنا إبراهيم على رباط باغ اكزومبل؟ غادي قلنا ما فيل اي لا كابيتال دو ماروك. انا مدينتي هي العاصمه ديال المغرب. سيتويي سور لا كوت اتلانتيك. يعني هاد المدينه تقع على يعني الساحل الاطلسي اتلانتيك. غابا اي لا كابيتال ادمينستراتيف دو رويوم. قالنا بان الرباط هي العاصمه ادمينستراتيف يعني العاصمه الاداريه ديال المملكه. سي تو فيان ا غابا الا جيتي للرباط تقدر تزور tu peux visiter la célèbre tour حسان. تقدر تزور اهم حاجه اللي كيجيو لها الناس للرباط باش يشوفوها هي لا طور حسان اي لو ما كيبانش هنا اي لو موزولي محمد 5 ضريح محمد الخامس. لا طور حسان لا قصبه دي ودايه تقدر تزور قصبه الودايه شاله اي لا مدينه او tu trouves ايضا المدينه القديمه ديال الرباط où tu trouves le trésor de l'artisanat marocain. d'accord. كتلقى فيه يعني الكنز ديال الصناعه التقليديه وديال الحرفيين يعني كل ما تجود به ايادي الحرفيين من
يعني من ملابس، من أحذية تقليدية، من حقائب، من يعني جميع كل ما يتعلق بالصناعة التقليدية. نشوفوا دابا quatrième consigne. À toi, présente ta région ou ta ville. دابا انت خصك تقدم لنا المنطقة ديالك ولا لا فيل ولا المدينة. Aide-toi des mots et des expressions de la boîte à mots. غادي تستعن بهاد الكلمات هادو اللي عاطينك هنايا. Par exemple, غتقول ma ville est ودير السمية ديال المدينة ديالك. Ma région est il y a dans ma ville وتقول شنو كاين et se trouve la ville ديالي. Ma ville se trouve près de loin de يعني بالقرب من بعيدا عن à côté de يعني بجانب au nord du يعني في شمال au sud du في جنوب au centre du يعني في مركز beau جميل grand immense joli immense شي حاجة كبيرة جولي جميل مانيفيك. هادو سو دي زادجيكتيف اللي تقدر تستعملهم وانت كتوصف المدينه ديالك كتوصف لي مونيمون هيستوريك اللي عندك في المدينه ديالك. باغ اكزومبل تراديسيونيل تقليدي انسيان قديمه مودرن حديثه تقدر دير لونسيان مدينه داكوغ. ارتيزانال يعني التقليديه côtière يعني ma ville est une ville côtière par exemple تقدر دير ma ville est une ville côtière يعني مدينة ساحلية يعني فيها البحر. لا بلاج تقدر توصف لا بلاج ديالها كي داير il a une belle plage d'accord. le palais القصر لا موسكي المسجد لا مدينة هي المدينة القديمة ديال كل فيل عندها لا مدينة ديالها. لا رويال هي يعني الزقاق أزقة. لو كارتيي الحي داكوغ. غادي تستعن بهاد لي مو هادو وتكون يعني تكون واحد لا بريزونطاسيون على لا فيل ديالك. هنايا تقدر دير باغ اكزومبل ما فيل اي اكادير elle est une ville côtière يعني هي مدينتي أكادير هي واحد المدينة ساحلية située dans la région de Sousse يعني تقع في منطقة سوس à 508 km au sud de Casablanca يعني بعيدة على كازابلانكا ب508 كيلومتر يعني جنوب الدار البيضاء. Les touristes viennent nombreux يعني السياح كيجيو لها يعني بشكل يعني بأعداد كثيرة attirés par son climat doux يعني كيأتيريهم داك الجو والهواء ديالها الرطب والكليما ديالها tout au long de l'année يعني عندها داك لو كليما دو يعني العام كامل. Agadir est connue dans le monde entier يعني أكادير معروفة في العالم يعني بأسره pour sa plage de sable doré معروفة يعني بلي بلاج ديالها نقيين بالرمال ديالها الذهبية النظيفة داكوغ. هذا اكزامبل تقدروا ديروه كل واحد يدير على المدينة ديالو مكناس فاس يعني كل واحد المدينة ديالو داكوغ. غادي تبدل غير لا فيل وغادي دير المميزات ديال المدينة ديالك كل مدينة باش كتميز لي مونيمون هيستوريك اللي فيها داكوغ. صافي هادشي اللي كاين في هاد لا سيونس. على بروشين ان شاء الله.